انت عملتي ايه؟ انت المفروض ترصيهم هنا، المفروض تجريتي هنا. هو وريني كده يا محمد. مفيش حاجه. الزباله ممكن نلاقي فيها حاجات فعلا تراثيه، حاجات قديمه جدا. شكرا جدا ان انتم موجودين معانا، وكنت حابب برضو لو كل حد فيكم ينفع يعرف نفسه احسن مني شويه، هو بيعمل ايه وايه بالظبط الكارير بتاعه وايه بالظبط الشغل بتاعه. طيب انا ممكن ابدا. انا اسمي محمد كمال، انا اخصائي اداره مخلفات صلبه، وبالتحديد بشتغل على التلوث البلاستيكي في البيئه. مصطفى. انا مصطفى محمود، عندي ستارت اسمها ريسايكلرز. احنا بنعيد تدوير المخلفات الصلبه بنحولها الى منتجات ديكور. هدفنا اكتر ان احنا نغير وعي الناس والاطفال بالاخص، ان هم اللي بيقدروا يغيروا للعالم كله، او هم اللي يقدروا الجيل القادم ان هو يغير يعني في اسرته كمان. يارا واب فيوز، احكي لنا اكتر. انا يارا ياسين، كوفاوندر اب فيوز. اب فيوز احنا بنعيد تدوير الاكياس البلاستيك وبنطلع منها شنط ومنتجات مختلفه. حاليا احنا بنوسع كمان عمليه اعاده التدوير، مش هيبقى بس واقفه على الاكياس البلاستيك، هندخل الازاز الميه وكمان هندخل كاوتشات. زيزو، ممكن اقول زيزو عادي ولا لا؟ تمام، انا عشان مشهور عارفك أكتر كزيزو من فمش زيزو. على طول هو ده اللي طالع، فممكن انا اسمي تتكلم عبد أكتر. العزيز فهمي او زيزو. أنا فكرتنا مبادره سيره القاهره دي، يعني انا من مؤسسين المبادره، وهو مجال شغلي ودراستي كلهم متعلقين بمجال التاريخ، وفي اخر سنتين رحت الاثار شويه. دلوقتي احنا هنلعب لعبه، وانا بنصحكم تبقوا حريصين شويه في اللعبه، لان لو خسرتوا هيبقى في حكم، فهنشوف. ربنا يستر. ماشي. فخلينا نلعب. ماشي، يلا بينا. يلا بينا. اوكي، ايدينا كلها مش على الترابيزه لا ثواني انا ما قلتش نبتدي. ايوه صح، انا ما قلتش نبتدي. رجع كل حاجه لو سمحتوا. اهو اخر حاجه. طيب دلوقتي كل حد فيكم المفروض ان هو يبقى بيقسم المخلفات دي على انواعها، وانا اول ما ادوس على الجرس لازم نوقف. لو ماسك حاجه في ايديك هتضطر تسيبها. اوكي، يلا بينا. اوكي. جمعت الناس. انت عملتي ايه؟ انت المفروض ترصيهم هنا، المفروض تجريتي هنا. احنا كسبنا. بيحصل. كان لازم ابقى اسرع. لا، شوف المنتج في الاخر وبعد كده قرر. انت عملتي ايه؟ احنا كسبنا خلاص. انا كسبت. سوري يا يارا، نزليهم. هو في حاجه هنا لسه. اعمل ايه؟ هعملها من الاول؟ لا ثواني معلش. خلاص، هنعد كده خلاص يا يارا. عادي. خلاص يا يارا. طيب ممكن نبتدي نعد الايتمز. خلاص يا يارا خلاص. لا خلاص مش هينفع والله. سوري. مش عليا. طب ممكن اعرف ليه انا ما كسبتش يعني؟ عشان انت رميتيهم في الارض. ليه رميتيهم في لا بس الارض؟ هي عادي. لا في قوانين اللعبه. جمعهم في مكان. مفيش مكان. لا هو احنا رصينا اهو. هم هي عملوها. جمعت دول. انا جمعت اكتر منهم بكتير. ده كده رضا والله. لا والله كده رضا، انت رميتيهم في الارض ما جمعتيش حاجه. يلا نبتدي نعد. في حاجه اوكي، ممكن كل فريق بس يعد من غير ما يغش. عد الاكياس يعني. هنعد الايتمز. هي بعدد الايتمز. 4 5 6 7 8 9. طيب ماشي، سنس ان انتوا الاثنين كده 19 تقريبا. أيوة. هنعمل اسئله فيصليه. اوكي. الفريق اللي فيكم ده كده ايكوال هنا. ماشي. كده في النص ده كده ايكوال ما بينكم. انتوا لا، الاثنين تمام. موافقين؟ اوكي. تمام. ماشي طيب محمود هسال بقى. سؤال واللي هيرد بسرعه. طب انا هعرف اعمل كده زي دول. ماشي، موستعي. نفس المشكله اللي فاتت. موستعي. حقانيه جدا بجد يا جماعه. يارا حقانيه دونات جدا. الاسود اليوم. ماشي، حلو قوي. طيب اول سؤال، البلاستيك بياخد وقت قد ايه علشان 1000. يتحلل؟ 1000 سنه، يعني من هو 500 ل 1000 سنه. ممكن على نوع. بالظبط، هو بيتراوح مش كله. مفيش اجابه فيصليه اللي للموضوع. ويكيبيديا احنا بتقول في انواع من بلاستيك 500 ممكن تتحلل الإزازة. في 1000 سنه. ازازه تتحلل في 1000 سنه. في 1000 بس سنه. هي اجابتها أوكي. كانت اسرع طبعا. كسبتك. اكياس بلاستيك. ماشي، ما انا تتحللش اسف يا خالص. جماعه، بعتذر لكم جدا بس انتوا خسرتوا رغم ان هو انتوا كان سؤال حقانيين. واحد؟ ايوه. افتكرنا ممكن في كذا سؤال. لا هو سؤال واحد. برافو جدا. بس انتوا حقانيين وكويسين.
بجد؟ فهنعمل ايه؟ الدنيا محتاجه ايه؟ الدنيا محتاجه للاسف انتوا خسرتوا. الدنيا محتاجه اسمها مش عارف ايه الرساله دي بس هو تمام. يا دي جماعه الرساله اللي احنا بنبعتها لكم بس تمام ماشي. فللاسف يا جماعه انتوا هتضطروا تختاروا انا حاجة من قصدك، الحاجات دي. انا كان نفسي البس حاجه، لازم. انا كان نفسي البس حاجه. اكيد مش دول مش دول. انا بس المهم هيبقى طلعت تحفة. الفيفور مفيش حاجه في الاول. احلى من كده شويه. حلوه طواقي النضاره دي، ممكن. حلوه النضاره في دي. نضاره أنا طواقي. عايز حد عايز نضارة. طواقي؟ انا كنت هاخدها. انا عايز نضاره، نضارة؟ الشمس هنا رائعه. هتتخانقوا؟ ماشي. وانت ممكن تلبس طياره في- الشمس والله وفي هتساعدك. عين دي حلوه دي Pirate؟ برضه، حلوه برضه. بس يعني هو حاجه واحده مش هلبس حاجتين. حاجه ايوه، واحدة. لا، هي بتبقى عين خلاص، واحدة. بجد لا حلو قوي، هيبقى فريق حلو قوي. فريق والله متكامل. لازم والله. طب دي ازاي دي؟ ايوه بتبقى عين واحده بالظبط. كورنر قناص. كده. حتى تحت ودنك بعملها. من كتر اللم لا والشغل دي واحده فوق واحده تحت. ايوه ايوه. طب عمرك ما كنت قناص ولا ايه؟ ايه ده؟ ارفع دي اسمها ايه؟ هو انا شكلي عامل ازاي طاقة بس؟ الزبالة. جامد والله شكلك شكلك انترستنج جدا. اي ممكن ثينك محتاج تقلبها. النضاره دي مفيده موبايلي. جدا. ممكن تبقى في العين الثانيه. ممكن اوريك. يعني هي معمول للعيله الثانيه؟ هي كده تمام. هو وريني كده يا محمد. لو انتم موافقين مفيش مشكله. حلو. جامد. هي عامه والله. حمياني من الشمس. ايوه لا لا عملت لك هيبه. ده ايوه هو- بالظبط كده. ماشي بس ده الموضوع بس ده كده الموضوع صعب. مبروك. التركيز هيروح خالص. مش هتكلم. خليني ساكت. هنتكلم دلوقتي عن الصناعه واحنا شكلنا كده جميل. فكنت عايز اسالكم ازاي تقدروا ان انتوا تبقوا بتعرفوا او يعني ايه الشغل على المخلفات او ايه هي المخلفات من وجهه نظركم؟ يعني ايه زباله؟ هو انا بالنسبه لي شايف ان المخلفات مش مخلفات، شايف ان هي خامات كويسه جدا بس احنا اللي صنفناها غلط. محمد. هو احنا عندنا مشكله كمجتمع ومش بس في مصر، بس احنا عاده بنبص على المخلفات انها شيء سلبي، انها عبء علينا، ولكن في الحقيقه هي المخلفات هي فرصه. لو انا قدرت استخدمها صح او استفيد منها صح، انا اقدر استفيد ماديا واقدر استفيد ان انا هحسن البيئه اللي انا عايش فيها والبيئه المحيطه بيا. طب يارا الزباله ايه؟ يعني لما كنت بتقولي الناس انا رايحه اشتغل في كيس البلاستيك، الزباله كانت بتبقى ايه؟ انا حاسه انه كلمه زباله اعتقد ده يعني كلمه طلعت عشان الرأسمالية خلتنا عايزين نكون موجوده كده. برضو زمان ما كانش فيه موضوع ان الناس بتستخدم حاجه وتروح رميها سنجل يوز، دي كلها فكره اقتصاديه. بس بغض النظر عن الحاجه دي طبعا انا اكيد موافقه على الكلام اللي اتقال انه فعلا الزباله دي فعلا فرصه تانية. يعني لو شلنا انها كلمه سلبيه، لا هو انت استخدمت حاجه بطلت تستخدمها تاني، اتكسرت باظت انت مش عايزها تاني، رجعتها لحاجه تانية، لانه هي الحياه اصلا دوريه، فكل حاجه المفروض ترجع كده. عمر ما الحياه كانت خط مستقيم ان انا وانس استخدمت حاجه ولا وات ايفر هي هتروح فين. ما احنا الكوره برضو مدوره فانا بالنسبه لي فعلا توتالي اجري بكلمه انه لو اعتبرنا ان هي كلمه زباله كلمه بوزيتيف، هي بجد فرصه. حلو قوي. متفق معاها في جزء ان في ناس قررت اللي هي تخلي المفهوم سيء للكلمه، في حين ان بعض الاوساط الشعبيه ان كلمه الزباله دي احيانا بيتقال عليها ده تبر ذهب، يعني اللي يدور بالظبط، او ده شغال في الزباله. يعني ده حقيقي. دي بعض الاوساط الشعبيه. جزء تاني متعلق زمان كان نوع الزباله كان ايه؟ هي الفكره في نوع الزباله ما بين نقدر نقول 70 80 سنه ودلوقتي. لا نوع الزباله غير اللي موجود دلوقتي، وفي نفس الوقت كان بيعاد استخدامه مره ثانيه. البرطمانات كان بيتحط فيها سكر وشاي، كل البيوت المصريه مازال يعني بالظبط. فالزباله لا نقدر نطلع منها حاجات كتير جدا، افكار عظيمه زي اللي بتحصل دي. احنا عندنا الزباله شويه في الجزء بتاعنا بتبقى ليها فحص، لان الزباله ممكن نلاقي فيها حاجات فعلا تراثيه، حاجات قديمه جدا ليها القيمه دي بقى عاليه جدا، يعني قيمه بتعدي قيمه الفلوس، يعني بتخش في قيمه ثانيه خالص، قيمه تراثيه وقيمه قديمه. هايل. طيب يعني شكرا جدا ليكم، احنا تقريبا اتكلمنا على كل انواع المخلفات، وشكرا جدا ان انتوا التزمتوا بلبس الحاجات اللذيذه دي. احنا دلوقتي هنتنقل للجرين هاوس، وده اللي هنبتدي نتكلم فيه اكتر بشكل شخصي عن ليه انتوا اخترتوا مجال المخلفات او البيئه او الديزاين او يعني التعامل مع المخلفات في كل يوم، وايه الحاجات اللي انتوا تحبوا تقولوها بشكل شخصي للناس بيبتدوا في المجال، والحاجات اللي كان نفسكم حد يقولها لكم من اول الطريق. فيلا بينا. يلا اوكي. اهلا بيكم في الصوبه الزجاجيه. احنا هنا في المرحله دي هنبقى بنتكلم اكتر عن حاجات شخصيه، فكنت عايز العب كده معاكم لعبه في البدايه.
لو ينفع نغمض عينينا، ناخد نفس كده كبير. عايز كده ان احنا نفتكر اول مومنت احنا قررنا فيها ان احنا نبقى بنشتغل في اللي احنا بنعمله ده. هنشتغل مع الزباله، سواء انا كنت ببتدي المشروع بتاعي، بقدم على الماجستير بتاعي، ببتدي اول مبادره ابقى بشتغل فيها. لو تقدروا تحاولوا تفتكروا انتوا كنتوا حاسين بايه اللي كان بيدور في دماغكم في الوقت ده. هل كنتوا متحمسين، خايفين، الناس كانت بتقول لكم ايه اللي كان بيحصل؟ ولما تفتكروا كده فتحوا عينيكم. ماشي، انا رحت هناك. رحت هناك. طيب ممكن نبتدي معاك كده، ممكن تقول لنا ايه اللي حصل، ايه اللي انت افتكرته، كنت عامل ازاي اول ما ابتديت ده؟ هو الموضوع شويه واخد عندي من طفل، يعني انا يعني من زمان جدا ساكنين في منطقه شعبيه اسمها باب الشعريه، منطقه باب البحر. فدي بقى كلها اثار بقى وكلها حاجات تاريخيه وبتاع، فكنت امشي واشوف الحاجات، فانا نفسي احب يعني احب الحاجات دي جدا، وانا عايز اعرف القصص اللي حواليها. وبالفعل كان في اساطير منسوجه حوالين كل حاجه، اساطير شعبيه كانت بتتقال على الالسنه، حتى لغايه دلوقتي لما تنزل اي منطقه تروح لاي حد بيحكي لك تسمعها وانت صغير بالظبط. طب يارا، من 8 سنين وانتي في الجامعه وكده، وبعدين قررتي لا انا هعمل اب فيوز، كان ايه اللي بيحصل؟ هو انا كنت رحت قدمت على شركه، يعني كانت شركه عالميه، ان انا اروح اشتغل فيهم عشان زي ما شفت بابايا ومامتي بيعملوا. رحت واتقابلت، وكنت مقدمه على 2 يعني وظيفتين، واتقابلت في الاثنين. ففي واحد كان المدير بتاعها كان مغربي ولا حاجه، وكان راجل لذيذ كده وبتاع، فقال لي انا عايزه اشوف البنت اللي هي قدمت دي، فجابني وقعدني في المكتب عنده. انا لا شيء، عندي 21 سنه، وراجل محترم كده وبتاع. قال لي انت مين يا بنتي، ايه اللي جايبك هنا وبتاع، وانا جايه رايحه في حته الناس كلها بتتلاهى فيه يعني. قال لي لا انا شايف ان انت ما تعمليش اللي كل المعتاد، انت ممكن تعرفي تعملي حاجه مختلفه. قال لي هياكلوكي هنا. ما اعرفش، كنت مستبعده الطريق طبعا عشان الطريق ده عنصر في قرارات كل حياتك. كنت 6 اكتوبر. فبعدين حسيت ان هو طب انا كده خلاص، يعني حتى انا اترفضت عشان انا كويسه، وقبل كده اترفضت عشان انا مش فت يعني. وبعدين حسيت طب انا يعني واضح ان انا محتاجه اخلق البيئه بتاعتي انا، وده كان المشروع بتاعي اوريدي، وانا فعلا كنت بحبه جدا، بس كنتش متخيله ان انا هفضل كده. فجاه كنت قاعده على السرير انا ورانيا صاحبتي، كنا قاعدين قلنا احنا هنعمل صفحه فيسبوك عادي، لان الناس مهتمه والناس عاجبه، الناس دي اللي هم كانوا 3 4 بس، ده بالنسبه لهم كان كفايه يعني. وبس، وفضلت مكمله معرفش ابطل. طب محمد، ممكن تحكي لي عن لحظه الماسترز او حتى الاندر جراد، الدراسه اللي قبل الماجستير، برضو كان ليها علاقه بالبيئه صح؟ مظبوط. هو انا شغفي كله ليه دعوه بالمخلفات او الزباله. يعني انا شخص الزباله بالنسبه لي مش حاجه وحشه، بالعكس بستمتع بيها، ببص عليها ليه، ان انا بحاول دايما افهم طب دي جت هنا ازاي. الموضوع ده ابتدى وانت صغير بقى ولا ايه؟ يعني هو انا من وانا صغير كان عندي دايما في سؤال بساله لنفسي، بس ما كانش عندي شغف، كان بس عندي سؤال ليه دايما في على كل شارع الزباله مرميه. وكان عندي تجربه ان انا سافرت عشت في الامارات وما شفتش الوضع هناك كده، ورجعت تاني مصر وكان السؤال بيتسال ليه. الموضوع مش معقد كده. ومن هنا بدا الشغف، بالذات لما دخلت الجامعه ودرست الموضوع اكتر. كان بدا بالقرايه والقرايه البسيطه، وبعد كده دخل بقى ان انا ابدا افهم الموضوع كويس وادرسه واخده كمجال لوحده. وعملت الماجستير في اداره صحه عامه، ان انا اركز بس على المخلفات. طب مصطفى، انا بدايتي انا بشتغل من وانا صغير خالص. بس كان انا طبيعتي يعني بزهق بسرعه لما بلاقي ان انا كل يوم بعمل نفس الحاجه، بزهق. وشغلي في اي مجال، مثلا كنت شغال مثلا في المقاولات او في التشطيبات، فكل يوم ببني عماره، بعمل شباك، بعمل باب، بعمل حاجات هي اعتياديه كل يوم بتتغير بس شكلها مش اكتر. بس انا اوريدي بحب العده قوي، بحب استخدم العده، وبالنسبه لي ولادي قوي يعني. لما اشتغلت في المخلفات، او لما شفت اصلا المخلفات، لقيت ان هي عباره عن صندوق، وان كان هو مخلف باين هو ايه، هو صندوق بيطلع منه حاجات كتير جدا. الخشبه دي ممكن يطلع منها 100 حاجه، وبالذات لو هي كمان حاجه سكراب بتترمي. يعني مش بجيب حاجه خامه كبيره طويله بقعد اقصها عشان اغيرها، لا هي اوريدي تبقى صغيره بتتجمع مع بعض تعمل حاجه كويسه. طيب هي ما كانتش فرح بقى طول الوقت وكل حاجه جميله وكل حاجه سهله صح ولا ايه؟ اكيد مرت لحظات كده كانت لو ازاي بتطلعوا منها؟
او يعني لما بتيجي في لحظه انا حاسس باحباط او انا حاسس ان هو لا انا مش هكمل، ازاي بتطلعوا من اللحظه دي؟ انا كان عندي البيزنس كوتش بتاعتي وبابايا كان بجد بيقولوا لي مشكله غمضي عينك شوفي عايزه توصلي لفين. انا طول عمري سامعه وشايفه ان انا عندي مصنع كبير في مكان شغال وفي ناس كتيره كلهم صحابي معظمهم ستات، وانه شنطتي دي لو انت رحت ستوكهولم هتلاقي حد لابس شنطه، لو رحت العراق هتلاقي حد لابس شنطه، يعني نو ماتر وير. انا كنت حاسه ان انا عايزه الناس كلها تبقى لابسه حاجاتنا اللي هي تبقى صديقه بالبيئه وفعلا فاتحه بيوت ناس. طيب وانت يا زيزو بقى اللحظه بتاعتك كانت عامله ازاي؟ يعني بقى عملت له وقت او جدول زمني، يعني الاحباط مش هياخد مني وقت كبير، مثلا لو هياخد اسبوع لا فخليهم 3 ايام، بس برضو لازم يتم احباطي عشان اعرف اطلع بعد كده بالفكره اللي بعديها او اعمل بوش للحاجه اللي هي كانت فيها احباط دي ازاي. صاحبته يعني دلوقتي بقينا احنا اصحاب يعني يجي نتعود مثلا على بعض بقى وخلاص. يقعد شويه ويمشي شويه خلاص. فوق كده وشويه بننزل، وممكن فتره مثلا استغل الاحباط ده اللي انا اقعد اقرا، وانا في المجال شغلي القرايه مهمه جدا، فهقفل على نفسي وهقرا، فبقى انا كده استغليت الاحباط في القرايه وفي نفس الوقت هطلع بعديها بفكره تانية. محمد وانا يمكن الموضوع عندي بدائي شويه، ما اظنش ان انا بوصل لمرحله احباط. ممكن بواجه مشكله كبيره. اشتغل بس كده. بس يعني عندي من وانا صغير انا كنت بلعب كوره كتير. اوكي. حلو. ومن كتر لعب الكوره كنت دايما كان في تعصب، كان في حماس بالزياده، كان في مشاعر كتير كده بتحصل وانت بتلعب كوره بتتفرج على الكوره. حاسس ان انا بطلت، ان انا دلوقتي بصراحه بقالي كتير ما بلعبش وبطلت العب بشكل زي الاول. دي عودتني على ان انا استحمل وان انا دايما ازق نفسي. اول ما اواجه مشكله ثانيه واحده لا انا هجرب طريقه تانية، او لا كمل بس كمل بقوه بقى المره دي، ما تستسلمش. مصطفى كان حصل اوريدي في 2019، كان الاحباط الكبير اللي حصل. كنت انا داخل حاجه كبيره يعني معرض كبير وكان معايا كميه ناس كتير، وفجاه قبل المعرض باسبوع كده اختفوا كلهم، مفيش حد، انا وشخص واحد، كل واحد اختفوا بمعنى كلمه اختفوا. طبعا كان الضغط قوي جدا عليا، وكان حصل بعديه حتى قعدت بعديها 3-4 شهور كده قاعد ايه اللي حصل، مش فاهم اي حاجه. جه بعد كده فهمت ان هو الموضوع مش هينفع يقوم على شخص واحد، يعني لازم يبقى فيه ناس كتير تحتيه. الطاقه البشريه دي حاجه مهمه جدا. طيب يعني شكرا جدا ليكم، انا يعني مبسوط جدا جدا النهارده. انتوا بالنسبه لي كلكم ملهمات جدا في الشغل بتاعكم، وحاجات كتير قوي من اللي انتوا بتقولوها دلوقتي انا قاعد اللي هو عمال حاسس ان هو انا مش لوحدي، وعمال اتعلم منكم كمان حاجات كتيره قوي. حاجه مثلا زي اللي يارا قالتها، اكتر حاجه علمت اللي هو فكره الصوره دي، وقد ايه هي فعلا بتساعد، لان هو في اصعب وقت وانت تحت قوي يعني بغمض عيني واقعد افكر هو انا كنت عايز ايه من كل ده، او ايه الحلم او ايه الصوره اللي قصادي. زيزو الجزء اللي ليه علاقه بازاي ان انا ادي لنفسي مساحه ان انا اتضايق وازعل، بس في نفس الوقت لا انا هقوم واكمل، وان الاحباط ده جزء من البروسيس او من العمليه، هو مش كلها، فانا خلاص عارف ان هو هيحصل وادي له مساحه واكمل. ومحمد الكوره بالظبط الاصرار والتصميم، وكمان انا عشان عارفك فالتحليل ان هو مهما كانت المشكله كبيره محمد بيقعد ويكسرها حتت صغيره، فدايما بيهديني، بروح اقول له عندي مصيبه فيروح نزل بيا كده ويلا بينا نكسرها ومش عارف ايه. ومصطفى يعني برضو انا في جزء عشان برضو عارف ده عنك، اللي هو قلبك قوي اللي موجود في الحاجه، وان انت بتعرف قوي تشتغل مع ناس وتساعدهم، وان انا ابقى شغوف قوي على الورشه. أيوة. والحاجات اللي انا ممكن ابقى برجع للاصل انا ليه بعمل كل ده، وبتخليني اكونكت تاني او اتواصل مع اسبابي ان انا بعمل اللي انا بعمله. فشكرا جدا ان انتوا عملتوا كل ده واديتوني كل الطاقه دي، وانا مبسوط جدا ان انا يعني جزء من اللي انتوا بتعملوه كل يوم، فمبسوط قوي ان احنا كده احنا مبسوطين وشكرا Thank you so much.